أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم۔ آج ہم آپ کو پڑھا رہے ہیں پارہ نمبر 3 سے سورہ آل عمران شروع کر رہے ہیں اس کا سبق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ وقف ہوگا، اسے کھینچ کے پڑھنا ہے، اور یہ الف لام میم کچھ لوگ پڑھتے ہیں اللہ، بہتر ہے الف لام میم وقف کریں، آگے اللہ پڑھیں۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد واللہ عزیز ذو انتقام۔ ان اللہ لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم۔ هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله۔ تا کو حمزہ کے ساتھ ملا کے ہلکا سا جھٹکا لگانا ہے، پھر پڑھنا ہے۔ وما يعلم تأويله إلا الله۔ الا اللہ یہاں وقف ہوگا، ہر حال میں وقف لازم آپ نے کرنا ہے۔ والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ غین زیر زیغ، یہ غین جو ہے ظاہر کر کے آپ نے پڑھنی ہے اس کو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المہاد۔ با کو حمزہ کے ساتھ ملا کے ہلکا سا جھٹکا لگانا ہے، پھر پڑھنا ہے۔ قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العین، را کو حمزہ کے ساتھ ملا کے ہلکا سا جھٹکا لگانا ہے، اس کے بعد پڑھنا ہے۔ واللہ یؤید بنصرہ من یشاء
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب